لو جاي تسألني وبيني وبينها خير، انت اللي بدأت بالغلط. هتصلح غلط بغلط يا جابر؟ اكيد عندها مليون الف سبب ان هي عملت كده. سبب ايه اللي خلاها تعمل كده؟ ده انا مت ودفنتني بيدها دول، ما تكتبش ولدي باسم راجل تاني. انت بتقول ايه؟ وانت كنت عايزها تعمل ايه يعني يا جابر؟ جوزها اللي بتحبه مرمي في السجن وحامل منه. انا ما قلتش ان هي صح، اكيد غلط، بس اكيد عندها مليون الف سبب يخليها تخاف على ابنها. تخاف على ابنها؟ تكتب الواد باسم راجل تاني؟ انت بتقول ايه؟ اوعى تستهون بخوف ام على ابنها يا جابر. مورا بتحبك وانت كمان بتحبها، انا متاكده، واللي بيحب بيسامح. اسامح كيف يا نوسه؟ اسامح في ايه؟ زي ما سامحتك قبل كده، وزي انا كمان، زي ما وجعت قلبي وسامحتك. انا عملت لك ايه يا نوسه؟ رفعتني لسبع سما وسبتني انزل اتدجدج على الارض لوحدي. انا عارفه ان هي غلطانه وعندك حق تعمل اكتر من كده، بس سامح. سامح يا جابر، وخد ابنك في حضنك، وخدها هي كمان في حضنك، وابدأوا صفحه جديده. عارف ان ابوك حسن؟ ما اعرف ان انت ابوك. وانت ابني غصب عن الدنيا كلها، شفتك بعيني قبل ما تبقى في حضني دلوقتي، وانا اللي سميتك حسن، مش كده؟ صح، كل حاجه قالها بابا صح يا حسن. أنا لما اتجوزتك يا جابر كنا بنحلم إن احنا يبقى عندنا أولاد، وبابا هو اللي سماك حسن عشان حظك يبقى أحسن من حظه وأحسن من حظي. كنا راضيين بحظنا وعايشين مع بعض، حبيتك واتجوزتك وعشت معاك بنية صافية، ولا عمري خنتك ولا عمري قلت معاكي غير لما الدنيا دارت بيا، وما كنتش انا اللي بدورها، واتسجنت وتهنا من بعض. انا اللي دلوقتي غلطت ولازم اصلح غلطي حتى لو اتسجنت. انت بتقولي ايه؟ وانا هبقى فرحان لما ابني يبقى في حضني وامه في السجن؟ اللي اتحملتيه انا ما اقدرش اتحمل، ما اقدرش اسيبك تعملي في نفسك كده، ولا اقدر اشوفك في السجن حتى لو غلطتي. طب وانت عايزنا نكمل مع بعض ازاي وابنك مش مكتوب باسمك؟ امال كنت هتعملي ايه لو ما كنتش عرفت انه ابني؟ والله العظيم وحياه حسن ابني عندي كنت هقول لك. مش وقت كلام دلوقتي، خلينا نشوف هنعمل ايه، اكيد في حل. نروح للمحامي يشوف هيطلعنا ازاي من الورطه دي. يلا تعال يا حسن، يلا. طب وعربيتك؟ بخلي حد من الرجال يجي ياخدها.